السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بقى هنعمل مع بعض الأجنحة بطريقة حلوة قوي، هتعجبكم ان شاء الله، زي اللي بتتباع برا واحسن كمان. شايفين بقى عاملة ازاي؟ حلوة قوي الطريقة بتاعتها، جربوها هتعجبكم ان شاء الله. نسمي الله ونصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، ونشوف المقادير اللي معانا. دلوقتي معايا دقيق. الدقيق حسب الكمية اللي معاكي، يعني لو انتي معاكي كمية كبيرة تزودي الدقيق، معاكي كمية صغيرة فلو الدقيق فاض منك مفيش اي مشكلة، هتحطيه تعينيه لما تعمليه مرة تانية. دلوقتي انا عندك 4 كوبايات دقيق على 2 كيلو اجنحة، يعني انا عاملة 4 كوبايات دقيق على 2 كيلو اجنحة. عندي مرقة دجاج، عندي توم بودر وبصل بودر، فلفل اسود، بهارات، بابريكا، ربع معلقة كركم. دي دجاج بيدي طعم حلو قوي للوصفة ديت، لو انتي مش حباه ما تحطوش، بس هو بيبقى اكتر حاجة مطعم الوصفة بتاعتنا. انا فرفدته كده عشان هحطه على الدقيق. اقلب بقى كل التوابل دي مع بعض. بعد ما اقلبها كويس قوي كده مع بعضها هحطها على الدقيق. بعد كده هنقلب الدقيق كويس قوي برضو. بعد ما قلبت كمية الدقيق اللي معايا هنقص جزء منها بالتوابل بتاعته كده. كده انا نقصت جزء اهوت ركنته على جنب خالص. بعد كده هجيب مية عندي، مية عادية خالص من الحنفية. القوام ده هيبقى مظبوط، ولا تقيل ولا خفيف. انا كل ما بحتاج بحط، ما حطيتش المية مرة واحدة، لما بظبط بس قوام الدقيق معايا. حطيت معلقة مستردة كبيرة، لو مش موجودة بلاش منها، بس هي بتدي لون حلو اوي وطعم للفراخ او للاجنحة. خلاص بقى كده ده القوام بتاعنا اللي هنتبل فيه الاجنحة. شايفين انا قصاه بقى كده وغسلاه طبعا كويس قوي، مصفيه من المية. حطيت معلقة خل، كنت ناسية ان انا احطها، حطيتها. او ممكن تحطي عصرة ليمونة بدل الخل يعني. هتبل بقى التتبيلة دي كويس قوي، وتحطي عليها اللهم صل على النبي ربع معلقة بيكنج باودر، برضه انا نسيت ان انا احطها قدامكم في الوصفة. تحطي ربع معلقة بيكنج باودر على الوصفة ديت، وعلى الجزء برضه اللي انتي قسمتيه هتحطي عليه برضه مع ربع معلقة بيكنج باودر. الجزء ده بقى يفضل كده، هحط عليه ربع معلقة بيكنج باودر، حطيت عليه 4 معالق نشا كبار، وهقلبه بقى بالشكل ده. لان انا نسيت ان انا احط بيكنج باودر قدامكم. طبعا انا سبت الاجنحة ديت يا تسيبيها 6 ساعات على الاقل، لا اما تبيتيها وتاني يوم تعملها بتبقى احلى كمان. لكن ما بينفعش تتبل وتتعمل في ساعتها، لا على الاقل 6 ساعات. والافضل ان انت تخليها تبات وتاني يوم تعمليها. شايفين بقى انا حطيت اهوت الاجنحة في الدقيق. حاولي تنفضيها بقى عشان تعمل التعريجة اللي فيها ديت. طبعا انا حاطه الزيت يسخن.
انا طبعا مش بعملها مرة واحدة، انا بعمل جزء كده اللي انا هقليه على طول، لان يعني لازم اول ما تحطها في الدقيق وتخرجها كده يكون الزيت جاهز معاكي وتقلي على طول، ما تعمليش الكمية كلها وتركنيها، مش هتبقى حلوة. خلاص بقى انا هحط في الدقيق، هحط في الزيت، انا حاطه فيه حبة دقيق كده، شفته ان هو سخن كويس يعني ولا لأ. طبعا حطي زيت كتير، لازم يكون الزيت كتير عشان الأجنحة تستوي معاكي حلو وتديكي القرمشة اللي انت عاوزاها. خلاص كده بقى انا بحط اهوت الأجنحة بتاعتي. بعد شوية بقى كده، بعد حوالي 3 دقايق اوطي عليها النار خالص واسيبها تستوي براحتها، واول ما احس ان هي خدت لون يعني ذهبي كده اروح معليه النار. بس اهم حاجة تسيبيها توطي عليها تستوي خالص عشان ما يبقاش الاجنحة نية منك ولا اي حاجة. تسيبيها فترة طويلة ان انت مخليه النار عليها وسط او اقل من الوسط كمان. وبعد كده بقى خلاص قربتي تطلعيها، تعلي النار بس تاخد لون حلو. شايفين بقى عاملة ازاي؟ ما شاء الله. الوصفة حلوة قوي وهتعجبك، مش هتبطلي ان شاء الله تعمليها بالطريقة دي. شايفين بقى لونها عامل ازاي؟ اهي ده شكلها بعد ما استوت، ان شاء الله حلو قوي. حطيها بقى عندك على اي شبكة كده او مصفى، ما تحطهاش على مناديل مطبخ خالص عشان ما تخليهاش تطرى معاكي. وما تغطهاش وهي بتستوي عشان برضو بتطرى لما بتتغطى، لان انا كنت على طول دايما اقول ليه بتطرى معايا او بتشرب زيت. اما انتي بتغطيها، وطي عليها خالص تستوي بس ما تغطيهاش. شايفين بقى الاجنحة بتاعتنا عاملة ازاي؟ مقرمشة قوي، والطريقة بتاعتها حلوة قوي. شايفين؟ ما شاء الله الطريقة حلوة قوي. افتح لكم كده جناح تشوفوه بقى مستوي من جوه ومن بره مقرمش خالص. ما شاء الله النتيجة بتاعته حلوة قوي. شايفين؟ يا رب بقى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك وبالشير وبقناتي على اليوتيوب وعلى صفحتي على الفيسبوك.